السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم الشيفلور الفران، كيجي زوين بهذه الطريقة. عندي 3 ديال المعالق ونص ديال فرينه، عندي المهم الشيفلور غسلته، زيت البلدية، شوية ديال الابزار، كاس ما عامرش ديال الماء، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال الفلفله حمراء، شوية الملح، شوية ديال الفرماج. غادي نبداو بسم الله. والماء دايرة كيغلى باش نديرو يتسلق. غندير شوية ديال الملحة صافي، وغادي نديرو يتسلق. بسم الله. هنا غادي ندير شوية ديال الخرقوم، شوية ديال الفلفله حلوة، شوية ديال الملح، ما نكثرش لان سالقه بالملح، شوية ديال البزار صافي، شوية ديال الفرماج. هذا اختيار. الزيت صافي، وغندير شوية ديال الماء. وعندي المول هنا اللي يدخل الفران. بسم الله. صافي، وغنخلي عليه حتى يطيب، ما نخليش يطيب بزاف، ونتلاقاو. بعد ما سلقت الكابولفيوري. نعم. بسم الله. دابا غادي ندير شوية ديال الزيت هنايا. بسم الله. المهم غادي نهزو وغادي نقصو. بسم الله. شيفلور باقي سخون على هذا الشكل هذا. من بعد اش ديري ليه؟ صافي، من بعد غندير ليه شوية ديال الفرماج من الفوق وغندخلو الفران. وبقاو معايا. المهم دابا غادي ندير ليه دابا. بعد ما كملتو كله، غادي هاد لاصوص اللي بقى ليا غادي نخويه من الفوق. صافي على هاد الشكل هذا. شوية ديال الزيت، شوية ديال الفرماج، وغندخلو الفران ونتلاقاو من بعد. الشيفرون بعد ما خرجته من الفران كيجي على هاد الشكل هذا، كيجي زوين بزاف. كنتمنىكم تجربوه، وبالصحه والراحة. والسلام عليكم.